السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم وكيف صحتكم؟ الحمد لله. ما شاء الله. الحمد لله. ما شاء الله. يا شيخ أهلا وسهلا بكم جميعا بلدكم باكستان، ما شاء الله، وأشكركم لزيارتكم. جزاكم الله خيرا. ما شاء الله، وخاصة في برنامجنا لقناة القرآن. نعم، أهلا وسهلا بحضرتك وبالعاملين في القناة الكريمة، وربنا إن شاء الله سبحانه وتعالى نسأله أن يوفقكم ما شاء الله لخدمة كتاب الله. كل سنة البداية اليوم، والولد الصغير الذي عنده تسجيل يبدأ من صوت رمضان حجاج، من نهاية الحفلة إلى الآن كل يوم نسمع رمضان، ورمضان ليس بعيد منا. الشيخ حجاج رمضان الهنداوي، قارئ الإذاعة والتلفزيون المصري منذ 3 سنوات، حافظ القرآن الكريم، المتخرج بكلية أصول الدين بجامعة الأزهر الشريف، الفائز الأول في المسابقة العالمية بمصر، سافر إلى السعودية، إيران، ماليزيا.
الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ما شاء الله ما شاء الله حياكم الله حياكم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم فرق والضحى أحسن أحسن أحسن. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. يا أيها المزمل قم الليل
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ومريم ابنة عمران التي
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء الله جميل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله الله لا
شاء الله ما شاء الله. الفاسقون
أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قرأ. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. نعرة تكبير. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها يا أيها الذين آمنوا أنصارا لله كما قال عيسى بن مريم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. يا شيخ لا اله الا الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء
कमा फिल क़िरा अश-शेख वल आखिर कमा फिल क़िरा अश-शेख अल-मुकरी क़ारी हज्जाज रमज़ान अल-हंदावी मिन मिस्र। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनुल जज़ा। मैं तमाम हजरात का एक बार फिर शुक्र अदा करता हूं। यह सिक्योरिटी वाले तमाम हजरात से गुजारिश है कि वो अपने अपने पॉइंट पे